بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا أحلى أخوات في الدنيا؟ النهاردة أنا جايبة لكم فيديو جديد من عند الفراخ البلدي. طبعا الفراخ دي احنا مربيينها للبيض للأكل بتاع البيت. أنا مش عاملاها مشروع، أنا عاملاها بس على قد بيتي كده. طبعا الأرانب دي برضو عاملاها كمشروع، ان انا ابيع منها واجيب بيها فراخ بيضة، اجيب اكل للطيور ديت. مشروع الارانب ده جميل. عندي بقى النهاردة الجو برد جدا جدا جدا. الجو برد بطريقة صعبة، يعني الله المستعان. فما نقعدش بقى تحت البطاطين ونسيب الفراخ بتاعتنا تغرق. انا عندي المكان اللي هم فيه المطرة نزلت، يعني الحمد لله خلت لي المكان كله مية. فقلت كده اقوم اتنشط واتشجع، واقوم كده انضف لهم المكان وافرش لهم قش زي ما انتوا شايفين كده. فطرتهم الاول زي ما انتوا شايفين، ورحت جايه فرشت كنست المكان كده بالمساحه، زقت الميه اللي فيه ونضفته كويس جدا، وفرشت قش كده للفراخ زي ما انتوا شايفين، علشان خاطر الارانب اللي في الارض دي برضو يمكن الفراخ ممكن تنط وتطلع على حاجه عاليه، لكن الارانب يعني عشان ما تاخدش برد وتتعب مننا. ولازم ننظف للطيور بتاعتنا ونهتم بيها، علشان برضو الجو البرد ده ما ينفعش نسيبهم في المية. الفراخ ممكن يجيلها الانفلونزا، والانفلونزا دي احنا كلنا عارفين ان هي ما بتخليش اي حاجة، يعني لو جت في فرخة واحدة بس الحمد لله هتقضي على الكل. فاحنا ناخد بالنا دايما ان تحت الفراخ بتاعتنا دي نضيف، لان احنا بنتعب في الحاجة دي على ما بنربيها، وبنتعب فيها على ما توصل ان هي تبيض، او ان هي يكون عندنا خير في بيوتنا منها. فلازما كده نهتم بيها. ودايما في جو الشتاء ده بنصحكم كلكم ان انتوا تعملوا خلطة البصل والثوم والليمون، علشان خاطر الفراخ بتاعتك ما تتعبش منك. ولو بتربي طيورك كلها مع بعضها كده دايما نضفي تحتهم، علشان لو في اي حاجة مصابة، في اي حاجة تعبانة يعني الميكروب ما ينتقلش لها بسرعة، لان احنا عارفين ان الطيور دي بتنقي من الارض كده من تحت رجليها. يعني لو في اي حاجة تعبانة لازم تنضفي، علشان برضو الميكروب ما ينتشرش. ولو شفتي اي حاجة تعبانة برضو اعزليها في مكان تاني خالص، ما تستنيش عليها، ما تقوليش انا هحط علاج وهي هتشرب منه وهتصحى. لا، انقليها في اي مكان تاني. وابدأي بقى نزلي الفراخ السليمة دي، ابدأي نزلي لهم علاج مضاد حيوي، او حطي سبرين من اللي هو الريفو. السبرين الريفو ده جميل جدا جدا للفراخ، لو هتستعمليه كوقاية برضو في فصل الشتاء ما شاء الله عليه. لو حسيتي ان في حاجة عندك مصابة او في حاجة تعبانة، حطي حباية مضاد حيوي كده في المية، او روحي لبتاع البيطري وقولي له عايزة علاج بيطري للفراخ مثلا، وصفي له الحالة اللي عندك. انا ما اقدرش اوصف لك اي علاج لان كل حالة بتختلف عن التانية. فانتي وصفي للبيطري الحالة اللي عندك، وهو يديكي على حسب حالة الفرخة او الطير اللي عندك، على حسب الحالة بتاعته يعني. فما تستنيش انك تسيبي اي فرخة مصابة مع الفراخ، او مع البط، او مع الكتاكيت، مع الفراخ البيضة، او مع الفراخ البلدي. ما تسيبيش اي حاجة مصابة في وسطهم. دي نصيحة من اختي ليكي، مجربة يعني قبل كده. وربنا يا رب يبعد عنا وعنكم وعن السامعين اي حاجة وحشة. احنا بنتعب في الحاجة دي على ما نربيها، وبنتعب على ما تملى بيوتنا بالخير كده يعني. فنهتم بيها، ونهتم بان عيننا تكون على الحاجة. واعراض اعراض الانفلونزا دي انك بتبص تلاقي الفرخه كشه كده وواقفه في جنب، فده شيليها على طول واعزليها من وسط الكتاكيت بتاعتك. وبنصح اي ام او اي اخت عزيزه فاضله ان هي تقوم وتتنشط وتنظف تحت الطيور بتاعتها، ما تسيبش تحتها المكان مش نظيف. اهم حاجه النظافه والاهتمام يا جماعه، بجد النظافه والاهتمام دي بتفرق كتير قوي، وبتخلي الحاجه معاكي يومها بيومين. والفراخ دي كويسة جدا، يعني هي مش بتكلفني كتير في الأكل. الفراخ دي لو هتأكلها بواقي الأكل بتاعتك، بواقي الحاجة اللي عندك، الفراخ دي بتاكلها، ما فيش حاجة يعني بتقول عليها لا، وما فيش حاجة بتاكلهاش، يعني الحمد لله أي حاجة بتحطيها بتاكلها. أنا هنا كان عندي شوية بواقي شبت كده، كنت مقطعة الشبت واخدة اللي هي الحاجات بتاعته اللي بتبقى فوق دي، فقلت انزلها لهم. الشبت ده مطهر معه وممتاز، وبيعالج امراض الجهاز التنفسي عند الفراخ، وبنضف بطن الفراخ من الديدان، يعني هو مطهر معوي ممتاز وطارد الديدان والحاجات دي. الشبت ده ليه فوائد كتيرة جدا جدا للفراخ.
وبيساعد كمان على انتاج البيض. والشبت ده ممتاز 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 جدا للفراخ. فقلت بقى اخد بواقي الشبت دي احطها لهم كده الاول قبل ما يفطروا. نزلتها لهم كده ينقوا فيها، وبعد كده هحط لهم بقى شويه ذره على تشيشه على حاجات من دي. يعني فطار الاكل، يعني اكل الطيور دي مش مكلف ولا حاجه. لو مش هتشتري من بره علف او اي حاجه، الفراخ اللي بتربيها للبيض دي اكليها بواقي اكلك، اكليها عيش ناشف من اللي هو اللي احنا بناكله ده، نشفيه وطحنيه كويس جدا جدا وحطه لهم. ما شاء الله عليهم. ولو عايزه بقى تزودي انتاج البيض عندك، تجيبي بقى ايه، عليقه كده، هي مصممه للبيض، هي مخصصه للبيض، اسمها عليقه بيض. بتروحي عند بتاع العليقه والاعلاف والحاجات دي، بتقولوا له عايزه عليقه من بتاعه البيض، بسم الله ما شاء الله عليها، بتزود معاكي انتاج البيض جدا. ده لو انت بقى عايزه تشتري، بتزود معاكي انتاج البيض وكويسه جدا يعني. وكمان يعني في فصل الشتاء ده ما نسيبش الطيور بتاعتنا تتبهدل مننا عشان خاطر الانفلونزا يا جماعه. وكل ما هتدفي الطير معاكي، كل ما هيشيل معاكي اوزان، كل ما هتدفي الفراخ البلدي دي معاكي، كل ما هتبيض. يعني كل ما هتدفيها هتبيض على طول، مش هتقطع خالص وهتبيض، لان الجو البرد ده فيه اكتر الفراخ ما بتبيضش فيه بسبب الجو البرد. فانت قفلي على طيورك كده، وقفلي شبابيكك، وهوي نص ساعة في اليوم، هوي المكان نص ساعة ما فيش ازيد منه، وهوي المكان نص ساعة ما فيش ازيد منه، وقفلي عليهم الشبابيك، وقفلي عليهم كل حاجة عشان المكان اللي هم فيه يكون دافي، ما يكونش الجو فيه برد. لازم المكان اللي يكونوا فيه يكون دافي كده وحلو، علشان يستحملوا درجة الرطوبة اللي في الجو دي، وعشان الفراخ تبيض معاكي ما تقطعش منك من السقعة. دي فراخ بلدي وفراخ ساسو مع بعض، والارانب انا بحطهم مع بعض عادي خالص. ولو عندي ارنبة هتولد او اي حاجة، بشيلها بنيلها في مكان تاني خالص، عشان ما ينفعش اسيبها مع الفراخ دي بالصغار بتاعتها. ممكن الفراخ تخش عند الصغار بتاعتها تنكت عندهم او تبهدلهم، فما ينفعش ان انا اسيب الارانب اللي هتولد مع الفراخ دي. لكن الكبيره بطلعها كده، ما اخافش عليها. لو في ارانب كبيره او في الاب بتاع الارانب ده، ما بخافش عليه برضو هنا. فلو حاجه هتولد زي ما بقولك كده، بدخلها في مكان تاني وبحجزها عنهم خالص لحد ما تولد والارانب بتاعتها تكبر، واطلعها معاهم باذن الله. فانصحكم كلكم ان انتوا تقوموا، ما تسيبوش تحت الحاجه بتاعتكم ميه، وما تسيبوش تحتها الجو يعني طينه ولا حاجات من دي، لان الجو برد. انصحكم تقوموا تنظفوا تحت الطيور كده وتهتموا بيهم، علشان يدوكم احسن انتاج باذن الله. واملي بيتك بالخير، ما تسيبيش بيتك فاضي، علشان خاطر بواقي الاكل بتاعتك دي ما ترميهاش. لو ما عندكيش مكان ربي في البلكونه، الفراخ دي ما بتوسخش مكانها كتير، الفراخ دي نظيفه جدا، ما يعني المكان ما بيتوسخش على طول بسرعه. لو هتكنسي كل يومين ولا حاجة عادي جدا، ما فيهاش حاجة انك تملي بيتك بالخير، بدل ما تقعدي وتستني ده وتستني ده، لا قومي واملي بيتك. يا رب كده اكون فدتكم بأي معلومة. لو في اي سؤال، لو في اي حاجة اسألوني، انا بحبكم في الله جميعا، واعتبروني اختي لكم. لو في اي مشكلة بتقابلكم اسألوني، وانا هجاوب عليكم بفضل يعني خبرتي، وان انا بربي بقالي سنين الحاجات ديت، وبتعامل مع الطيور دي بقالي سنين. لو لا قدر الله حصل لي اي حاجة وفقدت كل حاجة، ببدأ من الاول تاني وبجيب، ما بيأسش وما بقولش لا. تشجعوا، ربنا يعين كل واحد يا رب على حاله. والسلام عليكم.